أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من بيت اللبناني. كتار منكم طلبوا هالوصفة ونحن لبينا الطلب. خلينا نشوف سوا كيف بدنا نعمل أطيب ليكور حمبليس وبأسهل طريقة. أول شي أنا ببلش فيه أني بغسل حبات الحمبليس كتير منيح من بعد ما نقيهم من الورق، ومن بعدها بنشفهم كتير منيح أو بالمصفاية أو على منشفة، وبرجع من بعدها مثل ما شفتوا بعبيهم بمرطبين، اكيد المرطبين معقمة كتير منيح، وبرجع بدي اغمرهم بالالكول. هون عم بستعمل فودكا 40%. ومنغمرهم كتير منيح بالالكول، ومن بعدها بدي سكرهم باحكام، وبرجع بدي احطهم بمحل معتم لمدة بتتراوح بين 2 و3 أشهر. الحمبليز نوعين، في الأسود وفي الأبيض، واليوم حنجرب الأسود والأبيض. فيكن تحطوا فودكا للأبيض مثل ما حطينا للأسود. أنا هون جربت البراندي كمان 40% الكول، وكمان بغمرهم كتير منيح وبسكرهم بإحكام، وبدنا نتركهم هلا بمحل معتم كمان شي 2 أو 3 أشهر. أنا بعد مرور 2 دغري استعملتهم، ما قدرت انطر 3 أشهر أبدا. وبعد مرور هال2 لاحظوا كيف صار لون الألكول اللي حاطينهم بالحمبليز، لونهم تغير تماما، أخدوا من لون الحمبليز. وهلأ خلينا نحضر السيرو أو محلول السكر اللي بدنا نخلطه مع الليكور تيعطينا طعمة كتير طيبة. لنعمل السيرو بدنا 3 كبايات من المي منحطهم بطنجرة، منزيد عليهم كباية سكر أبيض، وبدي بلش أحركهم لحد ما يدوبوا على نار قوية، وما بزدلن ولا شي تاني. بس يغلي محلول السكر بوطي النار وبتركه 5 دقايق يغلي، ومن بعد ما يغلي 5 دقايق بطفي عنه وبدي انطره ليبرد تماما قبل ما استعمله مع الحمبليز. وهلأ بدي بلش ضيف محلول السكر على الحمبليز. أكيد مثل ما قلنا برد المحلول تماما قبل ما استعمله. من بعدها بصفي الحمبليز وبدي احط هالعصير اللي بيطلع منهم بالنينة الزجاجية، وبدها تكون اكيد بتتسكر باحكام. في اشخاص بيهرسوا حبات الحمبليز ليطلع لون نكهة اقوى، ولكن انا بخلي الحبات بستعملهم بالحلو او بناكلهم مثل ما هن طعمتهم لانه كتير طيبة. فيكم تحطوهم على تارت بيكاتو او على وجه البوظة، وهيك بيكون صار عنا أطيب ليكور معمول بالبيت. اثنيناتهم كتير كتير طيبين، وضروري ضروري تجربوا الاثنين تتشوفوا أي وحدة أو أي طعمة بتحبوا أكتر. فيكن تشربوا دغري منهم، ولكن أكيد حطوهم بالبراد قبل، لأنه بتطلع النكهة كتير أطيب بس تكون باردة. الحمبليز اللي معروف كمان بالقاس هو كتير عنده فوائد صحية وكتير مشهور عنا، والأجداد كانوا كتير يستعملوه بالطب وبالعلاجات، وهو فعلا كتير كتير مفيد. وبالوصفة تبعنا لليوم هو عن جد كتير طيب، فضروري تجربوه. ان شاء الله تكونوا حبيتوا هذا الفيديو لليوم. اعملوا لايك وسبسكرايب لما يروح عليكم شي،
وباي باي.